يقول هل يجوز شراء القطط وتربيتها في البيوت؟ يجوز، التربية تجوز، أما الشراء ما يجوز. شراء القطط لا يجوز. والدليل النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم نهى عن ثمن السنور، السنور القطو لا يجوز شراءه، لكن يجوز أن يربيه الإنسان في بيته، يجوز إذا ما في ضرر يجوز.